مرحبا بكم في الفيديو الثاني ديالنا هذا النهار هذا. مورا ما حطيت لكم الحلقة ديال كيفاش دزنا من division 6 اللي تعذبت فيها ل division 5. ففي هذه الحلقة اخوتي غادي نحلوا les packs ديال division رقم 5 اللي كنا عانينا باش نطلعوا لها من division 6. كانت عرقانه، راكم عارفين صحاب FC Standard، كنقول لكم كيكونوا عرقانين، حافظين كاع les projets، باغي يطلق السم ديالو في ديك المريطه. فكنت عانيت فيها، surtout انه ما عنديش شي team اللي هي واعره، فكانت صعيبة باش نطلع division 5. mais طلعنا ليها. غادي نحلوا les packs ديال هاد division هادي plus division ديال الفريق بالمال. يعني اليوم غادي تكون هاد الفيديو هادي بالضبط غادي تكون spéciale، حيت غادي نحلوا ال rewards ديال les teams بجوج، وغادي نحاولوا نهضروا بشكل شامل على اللعابه اللي هما méta، اللعابه اللي هما واعرين واللي خاص ضروري يكونوا عندكم في ال team ديالكم. انا واحد من بين احسن les joueurs فيفا في العالم، راه هو الرابع مونديال بدون شك، غادي تكونوا عرفتوه اللي هو شريف. so ما تنساوش bien sûr اخوتي زر like، commentaire، واشتركوا في القناه. واللي مازال ما تفرجش في الفيديو كيفاش طلعنا من division 6 division 5، فما عليه الا تشيكيها، راه حطيتها لكم غير قبيله، ف go check ال plan. okay، so يلا ان شاء الله يكون الحظ بين يدينا اليوم. كلشي بغيت الدعوات اخوتي، كلشي، يا ربي يا ربي ما ربما طلع لنا شي حاجه. ف let's go مورا ال intro. وننصحكم حتى واحد ال groupe تيليجرام اللي كيتعتبر احسن groupe تيليجرام في المغرب الا بغيتي تلعب على الفرق المفضلة ديالك. غنخلي لكم هادشي كامل في ال description واول commentaire. okay let's go. غير باش تعرفوا اخوتي هادي 9 الصباح، نايض على قبلكم مع يلا تحلوا ال rewards، باقي ما غاسلش وجهي، قلت خاصني ضروري نحليهم les packs باش نشوفوا ان شاء الله شنو غادي يكون باش يكون واجد لكم في العشيه. so كيف ما كتشوفوا معايا حنا دابا division 5 وجاونا les packs. ما كنظنش غادي تكون شي حاجة بالنسبة للفريق بلا مال، mais ما عرفتش، حنا اي حاجة عطاوها لينا غادي ناخذوها. فيلا عطاونا اخويا ال rewards ديالنا، عرقنا عليهم، عرقنا اخويا، ما يمكنش باش نطلع لها عانيت. so كيف ما كتشوفوا كيعطيونا 25000 ديال ال coins، pack plus 75 اللي فيه 25 لعاب، و pack اللي ما كيتباعش، و pack ديال plus 75 فيه 10 لعابه كيتباعوا، و mega pack ديال 50000 ولعاب فوق 84. donc شي حاجة اللي زوينه، غير هو ما كيتباعش. okay، فيلا ما ربما يكون عندنا الحظ في هادشي هذا. و let's go for player pick ديالنا plus 84. يا ربي يا ربي يا ربي شي لعبه. okay، كوتاتو 88، كوتاتو 88، شي حاجة اللي واعرة بزاف. كوتاتو واعرة وهربانه، donc غادي تنفعنا بزاف القدام. donc ما كتباعش، 88، شي حاجة اللي واعرة بزاف. غادي نمشيو مع ال pack اللي كيتباع اللي هو plus 75، فيه 10 لعابه واللي ممكن ان يبيعوا. okay، فيلا let's go، يا بسم الله. كاينه شي walkout؟ كاينه walkout، هذه شي حاجة واعره. CM، او اوديغارد، اوديغارد اخوتي، let's go. اوديغارد مزيانه، واحد 22000 نقية ديال الله، 89 quand même في ال rate، راه شي حاجة واعره، والله الا واعره. هذا راه غير pack plus 75، راه الخيال العلمي، والله الا خيال علمي. plan مزيانه، plan plan plan، غادي يجيب لينا الدراري واحد 25 نقيه. donc سير اخويا اوديغارد، الله يسهل عليك، حنا خاصنا دابا الفلوس اخويا، خاصنا الفلوس. لا والله الا plan عجبني هذا ال pack صراحة صراحه، زعما راه mérité، الدراري خصهم يعطيوني هذا ال pack هذا. دابا 25 لعاب plus 75، ولكن هادو ما كيتباعوش، ولكن نقدروا نديروا بهم ال SBC يات. ف يا بسم الله على بركة الله. شي walkout؟ والو هاد المرة هادي. RM الماني، دريه. شكون الدري؟ انا ما عرفتش الدري، كنعرف الدري. mais je pense تكون شي عندها شي 83 بحال هكاك او 85. مزيان مزيان، ماشي SBC، فهمتي؟ داكشي ديال SBC يات لعيبات غادي ينفعونا بزاف. نكونكو جيرو. okay، plan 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 plan. ودابا اخر pack، pack méga 50000 كيتباع. وفهموني، على الاقل شي كارطه تخرج فيه حتى 50000، please please فيفا. pack méga، شي walkout؟ ما كايناش ال walkout. CM، l'Espagne، لا ليغا، شكون؟ باريخو. اي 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 اي، قاصحة قاصحة قاصحه. okay، plan plan، عطاونا هاد الكارطه معاه team of the week. okay، pas mal pas mal pas mal. donc كيف ما كتشوفوا الدراري عندنا 56 الف. شكون هو اللاعب اللي كتشوفوه نقدروا نجيبوه لل team ديالنا اللي غادي ينفعنا في FUT Champions اللي غادي تكون في الحلقة الجاية بالنسبة للفريق بلا مال؟ غادي نحاول دابا ندير واحد ال SBC اللي مهم ومهم بزاف، واللي هو ال pack icône اخوتي. هذا مهم وكنصحكم انكم ديروا قبل من FUT Champions الاولى ديالكم. كان ال héros ودابا كاين ال icône. okay، donc درنا ال SBC ديال icône. donc j'espère دابا غير يعطوني شي حاجة بحال شي هام، بحال شي R9، شي رونالدينيو، شي زيدان. donc j'espère. يلا يا بسم الله، please دعيو معايا الدراري، دعيو يا ربي يكون عندي شوية الزر في هاد الفرقة هادي، خص يعاوننا ضروري ضروري، خص يعاوننا. okay، بيكار، هرنانديز، بوتي. je pense غادي ناخذ هرنانديز الدراري، هرنانديز غادي يعاوننا بزاف في FUT Champs. okay، donc هذا هو زرنا، كان محسن صراحه، كان محسن. okay، donc je pense c'est bon بالنسبة لل compte اللي بلا مال. دابا غادي نمشيو نشوفوا ال rewards. ديال فريق بالمال. وفي ال compte اللي هو بالمال اخوتي وصلت لل division 3، حيت normalement كنا خليناها في division 4، ولكن لعبت off stream وكنت دزت لل division 3. donc غادي ناخذوا les récompenses ديال division 3 اللي كانت صعيبة صراحة باش انني نطلع عليها، ولكن راكم عارفين très hard، très hard، très hard، très hard. الفاريز فراسكم، هذا الفاريز هذا والله لا الدري ها هو معايا. الله حل دابا les packs، طلع لي الفاريز داير مليون وطلع لي موراها سونغ اكس دي. كتسمعني؟ oui، كنسمع. خويا، احساس ديالك؟ اخي، احساس لا يوصف، اول مرة غنفوت المليون coins فيفا. والله حتى خرج لي الفاريز. المهم شوف، دعي معنا، دعي معنا اكس دي، الله يحفظك. يلا سير. بغيت هاد الفاريز، بغيتو. يا بغيت. ربي يعطيك بيلينغهام. ان شاء الله، ان شاء الله. Champions League. يلا الدراري، rewards ديال division 3 دابا الشي. شوف دابا العامر دابا، فهمني، عطاوني يا خويا رزقي، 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 عطوني رزقي. division 3 كيف ما كتشوفوا، rewards upgrade، مرحبا. غادي يعطيوني با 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 40000 ديال ال coins، 35 لعاب plus 75 ولكن ما كيتباعوش، okay ماشي مشكل. 15 لعاب plus 75 كيتباعوا، لعاب plus 81 من team of the week، شي حاجة اللي واعره، وجوج لعابه player pick plus 84، نقدر نعزل واحد من بين اربعه، okay. و pack ديال mega pack اللي هو ديال 50000. كاين ما يدار الصراحه. يلا شوفوا هاد جوج لعابه ديال player pick plus 84، يا بسم الله، كيتباعوا هادو؟ يا. كيتباعوا en plus، كيتباعوا en plus. يا بسم الله، يا بسم الله، يا ربي، يا ربي، شي حاجة واعرة يا ربي. The fuck? okay، 84 عطاهم لي كامل من 84. اش كان هادشي هذا والله؟ okay، ناخذ كومان. يلا ثاني لعاب، يلا please فيفا، please فيفا، راني تعذبت زعما، تعذبت وخصني نتجازى من الاخر. شحال داير هذا؟ شحال داير كوش؟ KOCH، اليوروبا ليغ. 100 K. شنو هي؟ كوتشا، واش كوتشا؟ لا، كوش، كوش، KOCH، الماني كيلعب في البوندسليغا. اه، 12 K. ايوا صافي، 12 K الدراري، ناخذوا هذا 12 K، نبيعوا كومان بعدنا ما نديروا به، نبيعوا هذا حتى هو بعدنا ما نديروا به. okay، بجوج غيجيبوا لي واحد 20000، okay، plus 40000 هي 60000. ça va، ça va، ça va، ça va. دابا راه ليا المعقول، راه ليا المعقول اخويا. يلا يا بسم الله، team of the week. donc هذه هي team of the week الدراري. okay، المهم يقدروا يعطوني من team of the week الواحد، جوج ولا ثلاثه، donc j'espère يعطونا شي كارطه زينة الدراري، يا ربي، يا بسم الله. et vendable en plus، لا ماشي vendable، invendable. يا بسم الله، واحد، جوج، ثلاثه. دعيو معنا الدراري، ما ربما تخرج لنا شي حاجه. walkout، او ما كاينش walkout. اي اي اي، هذه صعيبه. okay، هولندي، CB، Premier League، توتنهام. what the fuck، what the fuck، فان دي فين! ويلي ويلي ويلي، اللي هربان! 250 الف ديال الله! ويلي ويلي، ما يمكنش! 89، what the fuck، 89 في ال vitesse، 84 في ال défense و physique 84. الاخر الاخر الاخر، فان دي فين! اوه، شي حاجة دابا واعره. دابا FC بدات كتفرحني، فهمني. donc هذا شي حاجة اللي واعره. soit قولوا لي نتوما في les commentaires شكون اللي نحيدو في ال défense، واش نحيدو صاليبو ولا نحيدو روديغر؟ بجوج ما يرجعوا لنا واحد 200000 نقية ديال الله. let's go الدراري، والله الا انا شوف، انا راضي الدراري، راضي. يلا دابا شنو؟ pack plus 75 في 15 لعاب وكلهم كيتباعوا، ف let's go، ما ربما تخرج لنا شي حاجه. واش كاينه شي walkout؟ ما كايناش walkout. CM، سربي، الدوري السعودي، من هذا؟ من هذا؟ يا هذا الهلال، متروفيتش، سافيتش، سافيتش، ميلينكوفيتش، ميلينكوفيتش. okay، كيتباعوا، donc غادي نحطوا هادشي يتباع of course. حاليا ça va، حاليا ça va، غير هو ما كرهناش نرجعوا الفلوس، بغينا فلوس، بغيناهم ما كيتباعوش. هذا ما كيتباعش. plus 75 في 35 لعاب. واش كاينه walkout؟ كاينه walkout، gardien، ارجنتين، مارتينيز، مارتينيز 87. okay، عندي déjà مارتينيز وهذا ما كيتباعش، ف SBC سيروا الله يسهل عليكم. وحاليا راني كنتسنى، ناري بقى عندي pack واحد، pack méga في ال compte اللي ما فيهش الفلوس، ما خرجتش ليا شي حاجه. j'espère فهذا تخرجنا شي حاجه، دعيواتكم اخوتي يا ربي. pack méga، شي walkout please FC. ما كايناش walkout. SD، طالياني، تركيا، من هذا؟ ايموبيل. هذا ال compte منحوس، ثقوا بيا. okay، فزنا بفان دي فين صراحه، او عطاوني معاه team. okay، plan plan plan، عطاوني team of the week. سير الله يسهل عليك انت، البارسا نبيعوه. okay، donc كانوا هادو هما الجوائز ديال ال rewards division 3 وديال division 5، يعني الفريق بالمال وبلا مال. دابا غادي ندوزو مع شريف اخوتي، اللي هو اللي غادي يعطينا les meilleures cartes، وغادي نهضروا على كاع اللعابه اللي كاينين وشكون هما les joueurs اللي هما méta هذا العام هذا واللي ضروري خصهم يكونوا عندكم في ال team ديالكم. ف let's go ناخذوا شريف في appel. الله على جمال. ما يمكنش حربو، ما يمكنش حربو. الله عليك كريم. وقول لي كي داير اخويا دانات، كي غادي مع الحياه؟ اخويا لا tranquille، راك عارف كاين شوية العيا، c'est normal. خويا راه داكشي اللي كدير انت، الخدمة مع 12 ساعة stream، راه تبارك الله والله. ياك؟ الرجوع. كي كنجيك؟ والله خويا كتجيني روبو، قسما بالله. انا كنكون مازال ما نعس كنلقاك حطيتي story trottinette غادي يا صاحبي la gare، راه كتهربوا ليا والله. من stream كتبان لي تقطع شي stream، كتبان لي شاد trottinette غادي la gare. السيد راه وصلوا، مازال حتى ما نعس. قول لي يا شريف، دابا شكون هما اللعابه اللي كيبانوا لك دابا ميطا؟ OK، انا غادي نقول لك ال poste وقول لي انت حاليا ال goalkeeper. زعما budget، اين budget زعما ديال ال coins، budget كبير illimité؟ غنقولوا حنايا.